السلام عليكم وتحية طيبة للجميع. إذا هنيئا للشعب المغربي، هنيئا لجمهور المنتخب الوطني هذا التأهل التاريخي، التأهل على حساب واحد المنتخب اللي هو منتخب عنيد، منتخب شرس، واحد المنتخب اللي لعب المباراة النهائية ديال كأس العالم 3 ديال المرات، منتخب عنده تاريخ، لكن الإرادة والعزيمة ديال لاعبي المنتخب المغربي كانت أقوى. مباراة مرت في واحد الجو ديال الأعصاب حتى الأخير ثانية، ولكن في الأخير المنتخب اللي كان كيستحق يدوز هو اللي داز. مباراة فكرتنا في الحقيقة في المباراة ديال إسبانيا، لكن هاد المباراة ديال هولندا كتختلف بشكل كبير على المباراة ديال إسبانيا، لأن استحوذنا على الكرة، خلقنا فرص. بعض الفترات ديال المباراة كان نسبة الاستحواذ ديال المغرب فات 80%، عدد التمريرات الناجحة فات أكثر من 830 تمريرة ناجحة للمنتخب المغربي. اللي كان أفضل في المباراة ديال أمس هو المنتخب المغربي. هنيئا للشعب المغربي، هنيئا للجمهور المغربي، وإن شاء الله المسيرة لا زالت مستمرة في كأس العالم.